السلام عليكم يا جماعة، يوم جيتكم في درس جديد وحلقة جديد في لعبة مطعم فلافل. يا جماعة مثل ما شايفين يوم راح نبيع فلافل، و yep لا تنسوا تحطونا شراكات ولايكاتكم عشان نوصل لعدد اكبر. و yep خلينا نروح نبلش و let's go. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you طبعا يا جماعة مثل ما شايفين هلا الساعة 7، 7 الصبح. اوه شغلت تلفزيون كمان يا حبيبي، والله ايش هالمسلسل؟ في تلفزيون ما تلفزيون حركات. اوه نار كمان، والله جو رهيب. اوه ايش هالجو يا جماعة، اول يوم بدي ابلش والجو هيك يا حبيبي. والله ان شاء الله نقضي يوم سلامة. yep خلينا ننزل لتحت اول شي. ايش في هون؟ اوه في مطبخ كمان. ما بنحسن نفتح برات، ما بعرف ليش ما بنحسن ناكل. لا خلينا نروح نطلع لبرا. اوه يا حبيبي ايش هذا يا حبيبي؟ مطر كبس يا ايش هذا؟ ما في عالم كمان بس انا. طبعا يا جماعة خلينا نروح على محلنا نشوف وين محلنا. اوه يا جماعة عرفتوا الزكي. يلا خلينا نمشي على المحل نشوف وين محلنا بالضبط. هذا محلنا. خلينا ندخل. افتح يا حبيبي، ايش بك؟ يا جماعة ما عم بفتح، ما بعرف ليش. انا في مطر ما عم بفتح ولا كيف؟ افتح يا حبيبي. ليش ما عم بفتح يا جماعة؟ ما بعرف. ايوه عرفت، اللازم بده كهرباء. عرفت وين كان؟ خليني اروح ادفع فلوس للكهرباء عشان يجيبوا لي كهرباء. ليش عم بمشي؟ يلا يا حبيبي امشي. ايه هون شوفوا يا جماعة هون. ايه هلا دفعنا. عندي هلا ناقص 8 يا جماعة، يعني هلا فلوس ما عندي زيادة. تعب هلا لازم. ايه فتح. شفتوا يا جماعة؟ خلينا ندخل المحل يا جماعة. شو مثل ما شايفين هذا محلنا. خلينا نفتح محل. هو جا زبون ولا شو؟ ما بعرف. ايه جو، تفضل يا حبيبي. السلام عليكم، ايش بدكن؟ فلافل فول. بدك فول عشان تيس؟ يلا راح اجيب لك. اي فلافل؟ ايه بده فلافل. خليني احط له فلافل. وين فول؟ ما عندي فول؟ لا عندي والله، عندي 3. حط له فول كمان. تفضل يا حبيبي. صار عندي 14 سنت يا جماعة. اي فلافل عندي كمان زيادة. راح اشوف ايش هذا. اي كمان حمص. قول لي ايش بدك؟ السلام عليكم، تفضل. ايش بدكم؟ فلافل، حمص، ومشروب، وفول. بالسلامة. صحتين صحتين. اجيب لهم فلافل بدهم. ايوه شو كمان؟ حمص. هذا خلينا امشي هذا لانه هذا مستعجل كتير. بده فلافل كمان. باي يا حبيبي. ايوه قلنا خليها هون. اخذنا فلافل، بده حمص. هذا في حمص هون حاليا. ايش بدك؟ فول، بده فول كمان. اضرب. خلينا ناخذ له فول كمان. شو هذا؟ عصير. خلينا ناخذ له عصير كمان. تفضل عو قول لي. طب ايوه تفضل. ميت سلامة، في ميت سلامة. تفضل. ابو غاز. خليني اشوف اذا في عندي غاز ولا لا. والله لازمني غاز يا جماعة عشان اعبي ساي فلافل. خليني اعبي غاز. عبينا. يلا شكرا يا حبيب، مع السلامة. خليني احط غاز محله. قال لي ايش بك يا حبيبي؟ خلي هيك حاليا. المهم فلافل. خلينا ناخذ له فلافل. هذا هيك فلافل، شو سلطة كمان، شو عصير، بدي عصير كمان. أول أي عصير صحتين وأنا يا حبيبي. خلينا نشيل هدول كمان يا جماعة. وين بدي أحطها هيك؟ خلينا نحط هون حاليا، مو بنفس الطريق يا حبيبي هون. طيب يا جماعة هلا خلينا نبيع شوي ويصير عنا فلوس شوي، نروح مشان نروح نشتري أشياء ونبيع إن شاء الله. ويب تفضل يا حبيبي. هذا شرطي ولا كيف؟ طلع عيونه زرق كمان. ايوه شو بدك؟ عصير؟ مو هناك كله واحد هناك. شو فلافل؟ وين فلافل؟ اللي مع السلامة يا حبيبي. هذا بده اعطيناه سلطة، ها؟ اعطيناه والله. خلص خليه هون سلطة ما بعرف. هلا حاليا طالعنا 73 اللي هي فلوس. طالع عنا فلافل صحن واحد يا جماعة. اللي ايش بدها؟ بدها فلافل اول شي. حمص ما عنا، ها؟ ولا عندي؟ ما بعرف. لا عندي يا جماعة. كويس عندي حمص. اي حمص. عصير، ناخذ له عصير كمان. شو فول وسلطة. خلينا ناخذ له سلطة كمان. اي سلطة وفول. هذا فول مو كله، بدنا واحد. اي فول. تكرم يا حبيبي، تفضل 100 سلامة. صحتين وانا. صار عندي 112 يا جماعة، 12 دولار. اللي بده فلافل، هذا ما عندي فلافل يا حبيبي، ما عندي فلافل. بدك عصير؟ ولا اشرب عصير بس. ما بده، ما عندي والله. خلينا نوصي يا جماعة، احسن شي. خلينا ندع التليفون نوصي فلافل. وصينا فلافل. ما عندي، ما عندي فلوس حاليا. خلينا نجيب فلافل وان شاء الله نطالع فلوس. ايه في عندي والله. لا يا حبيبي ايش تسوي؟ خلينا ندخل جوا فلافل. ايش بدك؟ ما عندي فلافل يا حبيبي، بدك تصبر. خلينا نشغل غاز. طالع فلافل. ايوه اصبر يا حبيبي، تفضل تفضل. استنى يا حبيبي، بدك تستنى 10 دقايق ليصير فلافل. خلينا ندخل الحمص كمان يا جماعة. الله ايش هذا الجو ما شاء الله. yep خلينا ندخل حمص كمان هون. السلام عليكم، ايش بدك؟ هذا سلطة. ما لازمني يا حبيبي، ما لازم، مع السلامة. سلطة عندي يا جماعة، أنا اشتريتها من قبل. هون يا دول بس بعدين بسويها، عرفتوا يا جماعة؟ يلا يا حبيبي. ايش هذا؟ ما بصير. يلا ما ضل شي، ها؟ ما ضل. وين راح؟ يلا راح هذا. هذا كمان بده يروح ولا حق؟ لا ما بعرف. جهز له اغراض. يلا لحق فول. اوه فول ما عندي والله، ما عندي فول يا حبيبي، ما في فول. خلص خاطي ما ياكل، لا تاكل. قوم قوم بمحل يا حبيبي، قوم قوم يلا. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. عمرين لا تاكلوا والله يا جماعة. جهزت لهم فول ما عندي، يعني وين اجيب لهم؟ صح ولا لا يا جماعة؟ السلام عليكم، تفضلوا يا جماعة، فلافل عندي هدول. تعال هاي عصير اول شي، هاي فلافل. شو كمان؟ سلطة، بده سلطة. وين سلطة؟ اي سلطة جاهزة، خليها هون، خلي هون حاليا. تفضل يا حبيبي، بالسلامة. ايش بدك؟ فلافل وسلطة، كويس. ليش اخذنا السلطة هون؟ اي سلطة وشو؟ فلافل، فلافل. بالسلامة يا حبيبي. طبعا يا جماعة خلينا نشيل هدول ونسكر محل حاج حاليا. طبعا يا جماعة هلا صحيت من النوم، صباح الخير، صار الساعة 7، رجع فانا الساعة 7. خلينا نشوف جو، ما شاء الله الجو كويس، شفتوا شمس ما شمس ما شاء الله. خلينا ننزل نروح على محلنا نفتح. اوه ما شاء الله طلعوا هذا، شفتوا؟ هلا يا حبيبي، شلونك يا حبيبي؟ كيف عم تمشي هذا انت؟ شوفوا يا جماعة، شايفين؟ هلا تعالوا على المحلي، ها انا شوي نسترزق، عرفتوا؟ خلينا نمشي على المحل. والله في شعب، ها يا جماعة، مليان شعب. فتحت محل، ها تعالوا تفضلوا تفضلوا تفضلوا، ميت سلامة. الله حاليا الساعة 7. الله نستنى الزبون حاليا. هيك يا شباب، تعالوا قربوا لعندي، تعالوا. هاي بسكليت كمان. والله يا جماعة اجواء رهيبة شوي، يعني شمس وشارات كويس والله. خلينا نشوف check هون شو في ما في. ايش هذا؟ ما بنحسن نشتري. اوه بيت مفتوح، اي بناية بس مسكر بيوت. هون ما في شي. شو هاد؟ حسبت شي يا جماعة، شو بطلع؟ حتى طلع لي من هون حمص فلافل. اجا لعندي زبون. تعب زلمة. يلا امشي يا حبيبي. السلام عليكم، تفضل يا حبيبي، فلافل حمص فول. ميت سلامة. اي حمص؟ خلينا نرتب لهم. شو كمان؟ فول، عصير كمان بدهم، مو؟ لا عصير ما بدهم، بدهم فول، صحن فول، فلافل. ميت سلامة، راح اجيبكم كل شي، بس فول. خلينا نبيعن. ميت سلامة يا حبيبي، تفضل فلافل حمص. اصبر شوي راح اجيب لك. هاي حمص، فلافل راح اجيب لك. هاي فلافل. ميت سلامة يا حبيبي. خلينا نكب زبالة هون يا جماعة. اجا سيارة زبالة عشان نحطها. طبعا يا جماعة هلا فقت من النوم، نزلت قلت اروح افتح محل، شفت جو هيك، صار جو مثل اول، عرفتوا؟ yep خلينا اروح. ايش هذا يا حبيبي؟ خلينا ندخل هذا المحل. قلت اروح افتح محل. yep ايش هالترتيب؟ شوفوا يا جماعة شو صاير من هون. شوفوا عين هذا محل ولا سوق الخضرة؟ الله الله مزبط. في هون بفلات كمان. والله حلو ها يا جماعة، اغاني وما اغاني. خلينا نسمع. عرفتوا هالغنية يا جماعة؟ هذا الغنية انا يا حبيبي، هذا هو. في يكون حقوق طبعا نشر. طبعا يا جماعة هون بدي انهي حلقة، ان شاء الله عجبكم اللعبة، وحطوا لي like اكثر عشان انزلكم، ارجع انزل. و yep ولا تنسوا تحطونا لايكات واشتراك وتشتركوا فيديو لاصحابكم. و yep والسلام عليكم.